وأكرم كل من في القادرية الله وأكرمكم ومن في القادرية تكون في السابقين بهم إماما وتاج الأولياء في القادرية إلا وتاج الأولياء في القادرية يا بشر لنا في كل حين إلا يا بشر لنا في كل حين يا سرار بدت في القادرية الله إلا ربي أسرار بدت في القادرية وقم كريم إمام القطب حقا وقم وكريم إمام القطب بهذا فتكون من خواص القادرية الله إلا لا تكونوا من خواص القادرية له سرعون إذا نادى المريدية له سرعوا إذا نادى المريد بقيت المرء سام القادرية راشد حبر عليم من ذات الله سلام الله على شيخ رحيم يرحم الضعفاء والخلفاء شيء لله سلام الله على شيخ زكاة